Bon, السلام عليكم, c'est Soir à l'appareil. J'espère que صبحتوا غاية et tout. Bon, ما نحكيوش على السؤال هادو. اليوم جيت نحكي لكم على النوش. النوش هذا زعما كيما نقولوا هنا en Algérie، نقولوا بلي هذا النوش زعما هذاك اللي يشوك شعره ويلبس سروال الجياب تاعه طايحين كيما هكا تحته ويمشي هذيك المشية تاع الوالد. انا غادي نيميتيكم زعما النوش كي يدير، زعما النوش زعما شال باباه l'auto، هو صغير عنده 17 ولا 16 ولا je sais pas ولا، وشال باباه l'auto ايا و une voiture كيما نقولوا وراه في الطريق. هيا نبداو، on essaye de voilà. C'est ça, النوش. Soit pareil, on va.